السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جوه فتحة الشرج بواحد أو 2 سم في غدد زيتية زي اللي موجودة عندنا على الوش، وظيفتها إن هي تفرز دهون وزيوت. بتكون وظيفتها إيه في القناة الشرجية؟ وظيفتها إن هي تسهل عملية التغوط وإخراج الغائط بره الجسم. لكن القنوات دي لما بتتسد بإفرازات صلبة بيبدأ يتكون التهاب فيها، والالتهاب ده بيبدأ بحباية، وبعدين الحباية دي مع الاحتكاك والألم وعدم العناية بتبدأ تتحول لخراج. الخراج ده بيبدأ يطلع صديد ودم، وبعدين بيتطور لما يعرف بالناسور الشرجي. هو ده موضوعنا النهارده من جوه الصيدليه، موضوع مهم قوي جدا جدا بيكمل السلسله اللي اتكلمنا فيها قبل كده. انا عمرو ابو بكر وانت بتتفرج على من جوه الصيدليه، وبسرعه يلا بينا نبدا. ولان اكيد دعمكم بيفرق، فكل دوسة على اي زرار سواء كانت لايك او انك تعمل شير لمحتوى الفيديو ده مع اي حد ممكن يستفيد منه، ده بيدعمنا جدا جدا جدا. في صندوق الوصف كمان هتلاقوا لينك لصفحة الفيسبوك والانستجرام علشان نبقى على تواصل دايما مع بعض ويوصل لكم كل جديد. ادخل اعمل لايك واعمل انفايت لكل اصحابك وحبايبك ان هم يبقوا معانا. شكرا ليكم من كل قلبي على دعمكم. عمرو ابو بكر. قبل ما نبدأ لازم أوضح إن في 4 أمراض الناس بتتلخبط فيهم، وبتتلخبط ما بين أعراضهم، وهم البواسير، الشرخ الشرجي، الناسور العصعصي أو كيس الشعر، والناسور الشرجي. علشان تفهم الأعراض دي كلها احنا عملنا تقريبا لحد دلوقتي 3 فيديوهات. الفيديو الأول كان بيتكلم على البواسير والفرق ما بينها وبين أعراض الناسور، دي روشتة كاملة لعلاج البواسير الكامل. وبعد كده عملنا فيديو كامل بيتكلم على الناسور العصعصي وكيس الشعر وإيه فرص العلاج بتاعته بالظبط. والنهارده بنكمل معاكم الناسور الشرجي وازاي نقدر نعالجه. طبعا عشان تشوفوا كل الحاجات دي انتوا ممكن ترجعوا للفيديوهات تشوفها، او ممكن في اخر الحلقه ممكن تسيب لكم اللينك، وممكن في صندوق الوصف ممكن تلاقوا اللينكات بتاعتها، فممكن تاخدكم دايركت على الفيديو. لما بتتسد الغدد دي بيحصل التهاب وبيتكون ورم زي الحبه، زي تقريبا الورم اللي بيحصل في الوش لما الغدد اللي في الوش بتلتهب. مع الوقت بيتحول لخراج بينزل دم وصديد وريحه مش كويسه خالص. الصديد ده احيانا بينزل من فتحه الشرج عادي، واوقات كتير بيبدا يتسرب لجوه، بيبدا ينخر في اللحم والدهن من جوه القناه دي، ويبدا يعمل قناه لوحده يصرف فيها. القناه دي مع الوقت بتبدا تعمل فتحه تانية جنب فتحه الشرج، او فتحه بعيد عنها تبدا تعمل فتحه في الارداف. تبدا الفتحه دي تنزح وتنزل صديد ودم، وبتنزل ريحه مش كويسه. طبعا علشان في التهاب وصديد فالشخص بتبدا ترتفع درجه حرارته، ويبدا يحس بالاجهاد ويبدا يحس بالتعب. ده غير احساس الحكه طول الوقت والالم اللي بيكون مش محتمل، لان انت ما بتبقاش قادر تقعد، ما بتبقاش قادر تتحرك، ما بتبقاش عارف انت عندك ايه، هو ايه اللي عندي ده. الشخص في الاول بيكون قادر يحس بالحبايه لو حسها بايده او بصباعه اثناء التبرز، ولو في امساك تبدا الحبايه دي تنجرح وينزل منها دم. وتشخيص المرض بيكون بسهوله، يا اما بالكشف الموضعي انك تكشف عن دكتور او تكشف وتشوف، واوقات كتير لما الدكتور بيبقى شاكك ان هو ناسور بيعمل اشعه او يعمل حتى منظار عشان يشوف شكل القناه دي او شكل الناسور اللي متكون شكله عامل ازاي عشان يقدر يعالجه، وعشان يشوف حاجه مهمه جدا، هل الناسور ده ناسور واحد ولا هو متفرع لاكتر من حاجه. لو عرفت ان انا عندي ناسور شرجي اعمل ايه؟ هل في علاج؟ خليني اقول لكم ان كل الكتب والدكاتره بيقولوا ان علاج الناسور الشرجي بيكون عن طريق الجراحه. في الاول بيحط سلك داخل الناسور ده عشان الناسور ده يبدا ينزح كل اللي فيه، يطلع كل الصديد والدم والقرف اللي فيه. لما ينضف خالص بيبداوا يقفلوه من جوه، يا اما يقفلوا بالخياطه يا اما يقفلوا بلزاق كده اسمه الفايبرين. الوقت ده بياخد قد ايه؟ ممكن ياخد شهر، شهرين، 4، 5، 6 لحد لما ينضف، لحد لما الجرح يلتئم. لكن اللي انا جاي اقوله لكم النهارده ان انا هديك وصفه قويه جدا من جوه الصيدليه، بس هي وصفه صعبه، فلو هتعملها تبقى قادر وجامد ان انت تقدر تعملها، لان هي بتجيب نتائج كويسه جدا لو انت عملتها. ورقه وقلم وابدا اكتب معايا. اول حاجه هتجيب مغطس ميه، هتجيب حاجه تقدر تقعد فيها، هتضيف عليها ميه تكون سخنه درجه حرارتها تكون عاليه، هنضيف عليها ملح خشن اللي هو الملح الانجليزي اللي هو المغنيسيوم سلفيت، وبعد كده تضيف عليها مطهر، اي نوع مطهر، تضيف عليها البيتادين، تضيف عليها الديتول، تضيف عليها اي حاجه، وتبدا تقعد فيها لمده قد ايه؟ مده 15 دقيقه. وانت قاعد فيها تحاول تبقى مرخي نفسك، وتحاول القناه العاصره اللي عندك فتحه الشرج تحاول ترخيها شويه بحيث ان الميه تدخل لجوه وتبدا تطهر كل الكلام ده. الميه والملح والبيتادين هتبدا تطهر، يبدا يساعدك على الاسترخاء. هتعمل الموضوع ده قد ايه؟ هتعمله مرتين في اليوم، كل مره لمده 15 ل 20 دقيقه. بعد ما تخلص المغطس تشطف ايديك، تنظف ايديك كويس، وتبدا تحاول تعصر الخراج ده، او تبدا تحاول تعصر الناسور ده وتنزل منه صديد او تنزل
منه دم على قد ما تقدر وتخليك جامد شويه وتجمد على نفسك. بعد كده هتجيب ابره تشيل السن بتاعها وتبدا تملى الابره دي 1 أو 2 سم من مطهر اسمه ميه الاكسجين اللي هي H2O2. ميه الاكسجين بتركيز 5%. هتجيبها وتبدا تحاول تنظف بيها الجرح، تضغط لجوه، تحطها على الفتحه، تبدا تضغط لجوه وتبدا تخليها تنزل كل الكلام ده. هي بشويه بتلسع، خليها تنزل وتجيب الوسخ كله وتنزله لتحت. عملت الموضوع ده، اهدى، هد شاش، ابدا نشف وريح شويه، وتجيب فتيله، تجيب شاشه صغيره تلفها تبرمها على نفسها كده، وتجيب نوعين كريم. النوع الاولاني اسمه فيوسيدين والنوع الثاني اسمه ميبو كريم. تخلط الاثنين على بعض وتبدا تغرق الشاشه او تغرق الفتيله دي فيها، وتبدا على قد ما تقدر انك تحط الفتيله دي جوه الفتحه بتاعه النسور، تحط عليها شاش من بره، تحط عليها بلاستر، لان هي هتبدا تجبد وتنزل بتاع. فخد بالك ان انت تبقى نايم على بطنك وما تبقاش قاعد على ظهرك، او تخلي رجليك مرفوعه عشان تبدا تنزل كل الوسخ والحاجات اللي فيها. هتعمل الموضوع ده وتغير عليه مرتين في اليوم لمده قد ايه؟ لمده 7 ايام. بس احنا قلنا ان في التهاب وفي الم قوي جدا، فاحنا محتاجين نجيب من الصيدليه مع الحاجات دي مضاد حيوي اسمه تافانيك 7 حبات، هتاخد حبه كل يوم لمده 7 ايام، وهنجيب معاها مسكن ومضاد للالتهاب عشان يقلل لك احساس الالم شويه وتقدر تكمل معانا وتستحمل. هتجيب حاجه زي الفولترين، زي الكاتافلام، البروفين، السبيدافين، او تجيب حاجه فيها بروفين وبنادول مع بعض، حاجه زي الماكسجيسيك. ايا كان اللي انت هتقدر تجيبه خده بانتظام، مش لما يكون عندك الالم خده كل 8 ساعات او كل 6 ساعات لو انت هتاخد الماكسجيسيك. في خلال اسبوع ان شاء الله باذن الله هتحس براحه كبيره جدا وتحس ان كل الموضوع ده نظف. هل ده علاج نهائي؟ لا، هو ده احنا كده نظفنا الجرح بالكامل، طهرناه كده، ما بقاش عندك مشكله في الجرح نفسه. اللي احنا عايزينه دلوقتي ان احنا نضمن ان النسور ده ما يرجعش يلتهب مره تانية، وان احنا لازم نساعد الجسم نفسه يعمل الالتئام ده، ان هو الفتحه اللي جوه دي من عند فتحه الشرج تتقفل. فانا عشان تتقفل لازم اخلي جسمي اساعده ان هو يلتئم بسرعه. بعد ما نخلص الاسبوع ده هتطلع على الصيدليه، هتجيب 3 حاجات من الصيدليه. اول حاجه هتجيبها، هتجيب كبسولات توم وتبدا تاخد كبسولات التوم دي كل يوم لوحدها. لا، هجيب معاها فيتامين سي، تاخد فيتامين سي 1 جرام كل يوم. في اول 7 ايام خده مرتين في اليوم، يعني خد 1 جرام مرتين في اليوم. زي ما احنا عارفين الفيتامين سي بيساعد على انتاج الكولاجين، وفيتامين سي من الحاجات اللي بتساعد على التئام الجروح، ففيتامين سي من الحاجات اللي انت هتكمل عليها برضو شويه، بيقوي الاورده الدمويه، فبيمنع او بيقلل حدوث النسور كمان معاك في المستقبل. ثالث حاجه هتجيبها حاجه اسمها كبسولات الالوفيرا، كبسولات الصبار، تاخدها كل يوم. لو مش لاقي كبسولات الصبار عندك امكانيه انك تجيب عسل المانوكا، هايل جدا. عسل المانوكا مطهر وكمان هتلاقيه بيساعد على الالتئام. الحاجات اللي احنا قلنا عليها دلوقتي ان شاء الله باذن الله هتبدا تشيلك موضوع النسور ده وتبدا تعالج النسور تماما وتمنع باذن الله ان هو يرجع لك مره ثانيه. حاول على قد ما تقدر ان انت ما يكونش عندك امساك، حاول طول الوقت ان انت تاكل فايبرز. لو انت ما بتاكلش خضار وفاكهه كتير ان انت تشتري حاجات من الصيدليه تكون فيها فايبرز، فتبدا تلين طول الوقت معاك الموضوع ده. ولو انت بتعاني من امساك لازم تاخد فايبرز مع بروبيوتيك او البكتيريا النافعه عشان تبدا تشغل البكتيريا النافعه في معدتك وامعائك، ما يكونش لا عندك امساك ولا عندك اسهال، لان الاثنين بيبداوا يزودوا الموضوع. الحاجات اللي انا قلت عليها دلوقتي اي حد ممكن يستخدمها، وخصوصا الناس اللي ممكن بتعاني من تقرحات القولون او الناس اللي ياخدوا كيماوي او بيتعالجوا من الكيماوي، امكانيه حدوث النسور الشرجي عندهم بتبقى اعلى كتير من الناس التانية. اتمنى اكون في الفيديو ده قدمت حاجه مختلفه، والفيديو ده يا رب يكون بيسهل حياه ناس كتير. شكرا ليكم وشكرا لمتابعتكم. اتمنى لو حد جرب الموضوع ده واستفاد يقول لنا ويكتب تجربته مع الموضوع ده ويفيد ناس كتير جدا، لان ناس كتير جدا من تعليقاتكم بتبدا تستفيد. شكرا جزيلا، نشوفكم على خير في رعايه الله.